بوسكيتش مش ملاعبي كيف؟ أعوذ بالله من غضب الله. ملاعبي يا محسين قال لي راهو باش يخرج ورقة حمراء باش يهبط في عضة انيستا. انيستا ما يهبطش في بلاصته، انيستا régisseur عمره ما يكون pivot. حطها نص شايح. كيف نحط نص شايح وسرقوستا حقرها هو حسين؟ ما هو مال انت زيد الفلوس وخلنا نعدوها لص اكس وكهو. لص اكس ما نعديهاش لص اكس، دينامو كيف حقره انت العاطفي. اسمع تيماني طلعت للجبل بحذا بنور قال لي راهو ماتش فيا ريال تأجل. والله باهي وسع بالك يا عليا، وسع بالك. صالح صالح يا اخي ماتش فيا ريال تأجل الصالحة ما تقوليش، ولا ال iPad بتاعي مش قلت لك chargé هنا وتبدلي في بوانات مارسي يا صالحة دو. أعوذ بالله من غضب الله، نساش باش يفضها معاهم. ما قلت لي خير العاتي، ما قلت لي خير.